الصيف على الابواب، بغيتي تسافر وانت مامن على ال bébé ديالك، جبنا لك اليوم siège auto وجبنا لك Maxi-Cosi ديال كيديلو. هو هذا كيبدا من 0 mois حتى العام، عنده هاد la position كتزيد فيه باش كيبقى حتى العام. هذا ساهل في الخروج، كتحطو في الطوموبيل وساهل في الخروج، وتقدر تردو بحال شي balançoire manuelle. هذا بالنسبة لل Maxi-Cosi ديال كيديرو، la marque كيديرو، كيبدا من 0 mois كما قلت لكم حتى العام، و confortable و inclinable. بالنسبة لل siège auto ديال la marque كيديرو، جبنا لكم هاد la marque كتبدا من 0 mois حتى ل 12 عام، كيت inclina بهاد الطريقه، تقدر دير بحال هكا. بالنسبة la position ديال 0 mois، وراه Isofix، يعني كتسافر وانت مامن على ال bébé ديالك، وتقدر يبقى لك حتى 12 عام بهاد la partie ديال اللي درت لها دابا. بغيتي دوز عندنا ال magasin في المعارف كازابلانكا بامبينيز، بغيتي ت commander في le site web bambinizbebe.ma. Bambini's.